موتور شو هالأسبوع رح يجرب لكم نديم البورش 911 الجديدة على الياس مارينا track. محبي ال drift لهم وقفة خاصة مع منافسة بين سيارة ودراجة. موتور شو هالأحد الساعة 6 على ال MTV.